طبعا ست فيروز عندها اغاني اكثر، وعندها اغنيه اسمها سهره المدائن، يمكن كلكم سمعتوها، تعتبر على قد رايي من عيون الشعر العربي وعيون الغناء العربي الحديث، لكن عشانها طويله جدا تقريبا 9 دقائق قررنا نشغل هذه الاغنيه. وتتكلم عن نواحي كثيره، منها حرب العوده، كثير ناس صاروا يسمعوه ما يعرفوا ايش يعني، لانه كثير ناس ما يعرفوا انه في تقريبا على الاقل 4 مليون وربع مليون فلسطيني لاجئ، يعني شعب كامل لاجئين اسرائيل ترفض رجوعهم. لو كان لاجئ واحد لازم يحارب عشان يرجع، لو كان لاجئ واحد لازم يسوي كل شيء عشان ياخذ حقوقه، مو 4 ملايين وربع مليون والناس تتكلم عنهم كذا يعني اعطني سامح ما سامح كانهم ما هم ناس. القصيده اللي حلقيها حاليا اسمها القصيده اللي هي كذا اسم، هم يسموها مقتل كلي، ويسموها الوصايا العشر، ويسموها لا تصالح. هي قصيدة للشاعر المصري الكبير رحمة الله عليه أمل جنبل، كتبها لما بدأ يحس إنه في ناس كده بيصابوا، وبدأ الناس يقولوا يا أخي وإن جنب بين السن فاجنح لها، بس مو فاجنح بس لسه الأرض مختلفة. نظر كليب حواليه وتحسر، وذرف دمعة وتعبر، ورأى عبدا واقفا فقال له أريد منك يا عبد الخير قبل أن تسلبني أن تسحبني إلى هذه البلاط القريبة من هذا الغدير، لأكتب وصيتي إلى أخي الأمير سالم الزير، فأوصيه بأولادي وفلت كبدي. فسحبه العبد إلى قرب البلاطة، والرمح غارس في ظهره، والدم يقطر من جنبه، فغمس كليب إصبعه في الدم وخط على البلاط وأنشأ يقول لا تصالح، لا تصالح ولو منحوك الذهب، أترى حين أطلق عيني ثم أثبت جوهرتين مكانهما، هل ترى؟ هل ترى؟ هي أشياء لا تشترى، ذكريات الطفولة بين أخيك وبيني، حسكما فجأة بالرجولة، هذا الحياء الذي يكبد الشوق حين تعانقه، الصمت متبسمين لتأنيب أمكما وكأنهما ما تزالان طفلين، تلك الطمأنينة الأبدية بينكما، أن سيفان سيفك، سلطان صوتك، أنك إن مت للبيت رب وللطفل أب، هل يصير دمي بين عينيك ماء؟ أتنسى ردائي الملطخ بالدماء؟ تلبس فوق دمائي ثيابا مطردة بالقصب؟ إنها الحرب قد تثقل القلب، لكن خلفك عار العرب، لا تصالح ولا تتوخى الهرب، لا تصالح على الدم حتى بدم، لا تصالح ولو قيل رأس برأس، أكل الرؤوس سواء؟ أكل الرؤوس سواء؟ أقلب الغريب وقلب أخيك؟ عيناه عينا أخيك، وهل تتساوى يد سيفها كان لك بيد سيفها أثكلك؟ سيقولون جئناك كي تحقن الدم، جئناك كن يا أمير الحكم، سيقولون ها نحن أبناء عم، قل لهم إنهم لم يراعوا العمومة في من هلك، واغرس السيف في جبهة الصحراء إلى أن يجيب العدم، إني كنت لك فارسا وأخا وأبا وملك، لا تصالح، لا تصالح ولو حرمتك الرقاد صرخات الندامة، وتذكر إذا لان قلبك للنسوة اللابسات السواد ولأطفالهن الذين تخاصمهم الابتسامة، أن ابنة أخيك اليمامة زهرة تتسربل في سنوات الصبا بثياب الحداد، كنت إن عدت تعدو على درج القصر تمسك ساقي عند النزول فأرفعها وهي ضاحكة فوق ظهر الجواد، ها هي الآن صامتة، حرمتها يد الغدر من كلمات أبيها، ارتداء الثياب الجديدة، من أن يكون لها ذات يوم أخ، من أب يتبسم في عرسها، وتعود إليه إذا الزوج أرضها، وإذا زارها يتسابق أحفاده نحو أحضانه لينالوا الهدايا، وليلهو بلحيته وهو مستسلم ويشد العمامة، هذا صالح، فما ذنب تلك اليمامة لترى العش محترقا فجأة وهي تجلس فوق الرماد، لا تصالح، لا تصالح ولو توجوك بتاج الإمارة، كيف تخطو على جثة ابن أبيك، وكيف تصير المليك على أوجه البهجة المستعارة.
تعارف كيف تنظر في يدي من صافحوك فلا تبصر الدم في كل كف إن سهمنا تاني من الخلف سوف يجيئك من ألف خلف فالدم الآن صار وساما وشارا لا تصالح ولو توجوك بتاج الإمارة إن عرشك سيف وسيفك زيف إن لم تزن بذرابته لحظات الشرف واستطبت الترف لا تصالح ولو قال من قال ولو قال من مال عند الصدام ما بنا طاقة لانتشاق الحسام عندما يملأ الحق قلبك تندلع النار إن تتنفس ولسان الخيانة يخرس يخرس لا تصالح ولو قيل ما قيل من كلمات السلام كيف تستنشق الرئتان النسيم المدنس كيف تستنشق الرئتان النسيم المدنس كيف تنظر في عيني امرأة أنت تعرف أنك لا تستطيع حمايتها كيف تصبح فارسها في الغرام كيف ترجو غدا بوليد ينام كيف تحلم أو تتغنى بمستقبل لغلام وهو يكبر بين يديك بقلب منكس لا تصالح ولا تقتسم مع من قتلوك الطعام وارمي قلبك بالدم وارمي التراب المقدس وارمي أسلافك الرافدين إلى أن ترد عليك العظام لا تصالح ولو ناشدتك القبيلة باسم حزن الجليلة أن تسوق الدهاء وتبدي لمن قصدوك القبول سيقولون ها أنت تطلب فأرا يطول فخذ الآن ما تستطيع قليلا من الحق في هذه السنوات القليلة إنه ليس ثأرك وحدك ولكنه ثأر جيل فجيل وغدا سوف يولد من يلبس الدرع كاملة سوف يولد من يلبس الدرع كاملة يوخذ النار شاملة يصلب الثأر يستولد الحق من أضلع المستحيل لا تصالح ولو قيل إن التصالح حيلة إنه الثأر تبهد شعلته في الطلوع إذا ما توالت عليه النصول ثم تبقى يد العاري مرسومة بأصابعها الخمس فوق الجبال الذليلة لا تصالح ولو حذرتك النجوم ورمى لك بركانها بالنبات كنت أخبر لو أنني مت ما بين خيط الصواب وخيط الخطأ لم أكن غازية لم أكن أتسلل قرب مضاربهم أو أحوم وراء التخوم لم أمد يدا لثمار الكروم أرض بستانهم لم أطأ لم يصح قاتلي بي انتبه كان يمشي معه ثم صافحني ثم سار قليلا ولكنه في الغصون اختبأ فجأة ثقبتني قشعريرة بين ضلعين واهتز قلبي كفقاعة منفثة وتحملت حتى احتملت على ساعدي فرأيت ابن عمي الزنيم واقفا يتشفى بوجه لئيم لم يكن في يدي حرب أو سلاح قديم لم يكن غير غيظ الذي يتشكى الظمأ لا تصالح إلى أن يعود الوجود لدورته الأولى النجوم لنقاتها والطيور لأصواتها والرمال لذراتها والقتيل لطفلته الناظرة كل شيء تحطم في لحظة عابرة الصبا فرجة الأم صوت الحصان التعرف بالضيف همهمة القلب حين يرى برعما في الحديقة يغوي الصلاة لكي ينزل المطر الموسمي مراوغة القلب حين يرى طائر الموت وهو يرفرف فوق المباردة الكاسرة كل شيء تحطم في نزوة فاجرة والذي اختالني ليس ربا ليقتلني بمشيئته ليس أنبل مني ليقتلني بسكينته ليس أمهر مني ليقتلني باستدارته الماكرة لا تصالح فما الصلح إلا معاهدة بين ندين في شرف القلب لا تنتقص فما الصلح إلا معاهدة بين ندين في شرف القلب لا تنتقص والذي اختالني مهد نص سرق الأرض من بين عيني والصمت يطلق ضحكته الساخرة لا تصالح ولو وقفت ضد سيفك كل الشيوخ والرجال التي ملأتها الشروخ هؤلاء الذين يحبون طعم الثرير وامتطاء العبيد هؤلاء الذين تدلت عمائمهم فوق أعينهم وسلوكهم العربية قد نسيت سنوات الشموخ لا تصالح فليس سوى أن تريد أنت فارس هذا الزمان الوحيد وسواك المسوخ لا تصالح